And we are live. Hi guys, welcome to the Bencroft show. Today حنهضروا على عفسة اللي عندي بزاف نحب نهضر عليها and كاين بزاف هضر عليها especially في هذا الوقت, and that would be globalization. Excuse me if I seem uncomfortable مع microphone, مازال ما ولفتوش. And yeah. And so what is globalization? هاد العفسة عندنا بزاف حنا نسمعوا عليها. fact العباد اللي حيجوزوا الباك I'm pretty sure هاد الكلمة تلاقيتوا معها خطرة or two. واليوم كالعادة راح نسيو نفهموا واش معناتها العولمة in the simplest way possible. كاين العباد اللي يحبوا يزيدوا لها in the comments تاع سطحية like bitch stop it. First of all, حبسونا الإضافة عليها. المحتوى الهادف في الجزائر is pretty much non-existent, and so لا راكو حابين الناس يدخلوا ديريكتومون في نقاشات فلسفية. That's not really logical since the majority of Algerians مازالهم يشوفوا يبدا يشطحوا في تيك توك. like هذا هو the majority of Algerian audience واش راهو يشوف, يروح مشطح النقاشات الفلسفية. no we have to ease people into it. وإلا انت راك تشوف روحك عميق كل هذا العمق, I encourage you باش دير your own videos, your own podcast, وتشاركنا العمق ديالك وكل واحد يدير وش يخرج عليه صحيته. بون, العولمة هي ظاهرة تتمثل في اعتماد الاقتصادات والثقافات تاع البلدان على بعضهم البعض, وهي نتيجة تاع الشركات كي تحاول توصل لك المنتوج ديالها بأرعس what the fuck. I think I was thinking أحسن وأرخص whatever. so بأحسن وأرخص سعر ممكن. وعلاش الشركات يدير هكا؟ ماشي because هي سامعة بك, بصح because الشركات تحاول تتفوق على بعضها البعض. الشركة اللي تقدر تعطيك أحسن سعر هي شركة اللي راح تبيع أكتر, وهي شركة اللي راح تدخل دراهم أكتر. that's on period. هاللويا كابيتاليزم. خير, ايا ناخذ مثال باش نفهموا خير. كاين شركه موجوده في الولايات المتحده او في فرنسا او في انجلترا. واش راح دير هاد الشركه؟ راح تاخذ المصانع ديالها وتديه لبلاد typically في العالم الثالث. وعلاش؟ because perhaps الماده الاوليه راهي رخيصه تما اكثر, perhaps because العفسه اللي يدير فيها التخصص ديالها كاين في هذاك البلاد اكثر, for example الخياطه or something like that, and most importantly because العمال في العالم الثالث الاجر ديالهم ارخص اكثر. and شركه ما حش تكسر راسها بزاف كما في العالم الاول, سورتو في فرنسا ولا like European countries كاين بزاف restrictions وبالخدام ما تقدرش تحاوزوا, عندك كذا وعندك كونترا عندك كذا. بصح في العالم الثالث ما كاش قوانين صارمه يحموا العمال بزاف, and therefore الشركه تساعدها اكثر تروح للعالم الثالث وتخدم تماك. Let's take the example of the gigantic Apple. Apple كما على بالكم شركة أمريكية, so everything is designed في الأمريكان, everything is managed في الأمريكان. however لو كان دوكا تروح تضرب طلع على your iPhone راح تشوف بلي designed in California, assembled in China. بصح trust me الأمريكان وتشاينا ماشي the only countries اللي your iPhone جاز عليهم. so عندي لستة هنايا تاع all the pieces that come from different countries. عندك number one the camera, the compass and the LCD screen, هذه تجي من Japan. number two عندك the gyroscope اللي يجي من Switzerland. number 3 عندك the accelerometer اللي يجي من Germany. number 4 من الأمريكان يجي the glass screen, the Wi-Fi chip and the audio chip. number 5 China يجي من عندها the battery and also the assembly. so عندك 5 countries to produce this cute little thing over here. oh, my boss texted me, I'm gonna delete that. anyway then pretty much 5 بلدان راح يتحدوا باش يلحقوا لك this product بأرخص سعر ممكن وبأكثر جودة. and so boom, this is globalization. هذه هي العولمة in a nutshell. that was not a nutshell at all. صح, انت الكونسومر راك تستفد, ابل استفادت, بصح شكون الخاسر في الافير؟ باسكو دائما يكون خاسر, باسكو لازم يكون خاسر في الافير. يقول لك ولاش زوج متفاهمين عرفوا هذا وحامل الاخر. and so to be honest كاين واحد for sure خاسر, كاين واحد اللي خاسر ورابح, and we'll explore that. so الاول اللي خسر تاع صح هو العامل في العالم الاول اللي هو in this case an American. هاد السيد او عايش في الامريكان, كاين شركه امريكيه, باسكو ماشي غير ابل اللي دير في هاد السيستم, كاين بزاف شركات اللي يديروا هكا يرفضوا روحهم ويروحوا لبلاد وحده اخرى and they manufacture everything. and so هاد السيد خسر خدمه. that's one less job for him. وعلاش الخدمه يتروح كما قلنا؟ لانه هذاك الخدام في الامريكان ما عادش يقبل the conditions لو يخدم فيها واحد في بنغلاديش ولا في تشاينا, ما عادش يخدم the little money اللي راهو يخلص فيه واحد في تشاينا. and therefore قد ما هو يخلص كتر قد ما ابل احصرف عليه كتر, قد ما الايفون راح يجيك غالي كتر. ناو تاني اللي قلت خاسر نوعا ما هو العامل في العالم الثالث. علاش خاسر؟ قلنا بلادو ما فيهاش قوانين صارمه اللي راح تحميه, وشفنا بزاف انستنسز سورتو اللي بدلك اللي يخيطوا يخدموا شوز
literally يسويسيدو guys، يفتحوا طاقة عم يخدموا. can you imagine شحال لازم تكون حياتك مقودة باش تكون تخدم ان تفتح طاقة وتسويسيدي. so much so that داروا لهم nets around the buildings like باش ما واحد يصوتي ما يموتش. and so clearly a lot of pressure, very bad conditions in many of these sweatshops يعيطوا لهم sweatshops. however you have to understand كي تشوفي وحدة like blonde في كاليفورنيا تقول لك oh my god like this shirt was made for $1 an hour. like $1 an hour تبان لك انتي والو because like خط الفقر في الامريكان is واحد I think يدخل قل من $32 a day. so هذيك $1 to a girl in India, that's a lot of money. That's more money than a lot of people make. So in fact هاد outsourcing of jobs والعولمة عاونت ملايين وملايين الناس يخرجوا من تحت خط الفقر. and so yeah نقدروا نهضروا على exploitations، نقدروا نهضروا على the horrible conditions لما يجوزوا فيهم، يقدروا even الناس في العالم الأول يشكوا باسكو الخدمة راهي تهرب لهم. but at the end of the day كي نهضروا على poverty clearly we can see باللي globalization عاونت بزاف في حل مشكلة الفقر. and then came another bad result اللي هو climate change. هضرنا على globalization من الناحية الاقتصادية وعطينا أمثلة عليها. now let's give a little background على globalization. so هذه الظاهرة بدأت في القرن 19. علاش بدأت؟ مع the technological advances of course بفضل الاكتشافات التكنولوجية وسورتو البنية التحتية اللي سهلت transportation، سهلت الناس يتواصلوا مع بعضهم ويتحركوا من منطقة إلى أخرى. الولايات المتحدة الأمريكية كان الهدف ديالها تبني نظام اقتصادي عالمي رأسمالي وين كاع البلدان يخدموا كيف specifically مبنية على اتفاقات ومؤسسات اللي الدول توقع عليها وتمشي على حسابها. من أبرزها عندنا the UN أو الأمم المتحدة اللي تأسست في 1945. اليوم فيها 193 دولة. وشنو the point of the UN؟ تسعى إلى حل النزاعات، تدخل روحها كي يكون كاين أزمات إنسانية and so on and so forth. but really it's just تندد. نمبر 2 عندنا the IMF اللي هو صندوق النقد الدولي، فيه 189 دولة. خدمته يسعى إلى ضمان الاستقرار financially of course ويعاون الدولات كي يكون عندهم أزمة دين or payments or something like that. 3 عندنا the World Bank اللي فيه 189 دولة. it was established really باش يعاود يبني أوروبا بعد الحرب العالمية الثانية. so خدمته is still along those lines of يقدم نصائح للدول الناشئة ويعطي لهم ديون and so on. نمبر 4 عندنا the WTO اللي هي منظمة التجارة العالمية، فيها 164 دولة وخدمتها هي تحط القواعد للتجارة العالمية وتحل النزاعات التجارية بين الدول. now the very last point I have فيما يخص globalization نحب نهضر عليها من ناحية ثقافية. sorry my phone is ringing. hello I'm filming. سبحان الله كان يدير كاريتس والطرشي والبصل ويدير هذاك الفيولي فوالا. وكان شري انا نجيب لك معايا حبه حلاوه ساسمي يا كان يدير ساسمي. love you bye. وين I'm filming. now فيما يخص globalization من ناحيه ثقافيه اول اكزامبل راح يكون of course اللغه الانجليزيه اللي هي now a universal language. علاش it's a universal language؟ it's thanks to globalization اللغة الإنجليزية ولات لغة عالمية. كي يتلاقى واحد من الهند وواحد من البرازيل يتلاقاو في فرنسا راح يهضروا مع بعضهم in English and that's all thanks to globalization. and we can say also اللي يتحكم في الاقتصاد اللي the most powerful هو اللي اللغة ديالو تسيطر. مثال آخر على globalization هو ماكدونالد موجود في كل بقعة على الكرة الأرضية وين تروحي راح تصيبي the same menu, the same ingredients, the same decoration, the same thing. لا ميم شوز مع زارا، تروحي لزارا في الجزائر ولا في انجلترا ولا في شنغهاي ولا جابان تصيبي the same changing room, the same everything. and so تكوني وين تكوني حتحسي بلي راكي عند زارا، حتحسي راكي عند ماكدونالد، حتحسي راكي عند ستاربكس. وهاد الامثله ما ينطبقوش على الغرب. كاين بلاد فهمت هاد العفسه and in fact it fascinates me اللي هي South Korea فهمت بلي soft power اللي هي الثقافة soft power is as important as hard power اللي هي الجيش. and so South Korea بزاف استثمرت وركزت بزاف على كيفاش ترجع الثقافة ديالها international تأثر في كاع الناس. and now today you can find a girl في البيض تهضر Korean and is completely Korean في راسها and that's because South Korea ركزت على K-pop على K-beauty شغل it's a very Americanized عقلية يعني شغل حبت تدخل في راس كاع الناس في العالم. and you can see the group BTS
they're like a god, they're like a religion everywhere. So جميع بلاصة اللي فيها BTS fans اللي هي كل بقعة في الدنيا، هذيك تانيك نفوذ لكوريا الجنوبية وهيمنة لثقافة تاع كوريا الجنوبية and so ربح لكوريا الجنوبية. هذا صح تخليك تحب تتعلم اللغة ديالهم، تحب تعرف على ثقافتهم كتر، تحب تزور بلادهم، وهاد العفسة راح تجيب لهم investors كتر، خدمة كتر، سياح كتر، money bitch money. تركيا ثاني كإكزامبل واحد آخر. we can see مع الترك بلي الدراما التركية قد ما بدات تسيطر، قد ما النفوذ تاع تركيا والتأثير ديالها وهي كبلاد بدات تطلع بها because قال العرب obsessed بتركيا، قاع حابين يروحوا، قاع حابين ياكلوا ماكلتهم. although I don't find Turkish culture appealing at all. شغل they annoy me، شغل I just can't stand them، شغل ما نحملهمش. انا على اساس تقدري دوك تسوي وحده في الغوات جامي رحت للترك بصح تهضر تركيه، تعرف الثقافه التركيه، تعرف التاريخ تاع الترك، تعرف كل شيء على الترك. that's thanks to globalization. and you know عندي this fantasy على بالي بزاف منكم حيقولوا لي oh my god راني شحال تتخيلي but I don't care. نحب نتخيل. I'm a dreamer. تقدر تدي كلش من عند البنادم except his dream and I have a dream and I hold on tight to it because لو كان نشوف قاع الثقافات الاخرين يعني خديت اكزومبل كوريا الجنوبيه وتركيا سمحوا لي I am not saying this because انا جزيريه ولا because هذا like biased to my country. سمحوا لي مي حنا الثقافه ديالنا is so much more rich, so much more interesting, so much more authentic. حنا عندنا everything. شغل we're Africans يا الزح ولا كاينه عفسه نصلحوا فيها. it's culture, it's dancing, it's music. and so I have this fantasy of نرجعوا الثقافة الجزائرية عفسها international. لو كان جاوبك عندنا real artists اللي يقدروا ينموا the genres of الراي، القناوة، قبايلي. like these are things that could go viral. هادو عفايس اللي يقدروا ينتشروا everywhere because they're so authentic and so pure. and mark my words من هذا المنبر one day راح ندير عفسة. I don't know what it is. maybe I know مايش حابة نقول but one day راح ندير عفسة لتعاون تعاون نحقق هذا الحلم of seeing Algerian culture being international. وماشي قاع because أنا نحب بلادي بزاف because I do but it's really not that. it's really شغل objectively عندنا a culture اللي عندها بزاف potential. anyway, thank you so much guys for listening and watching and till next time.